هنعمل النهاردة مع بعض مكرونة بالوايت صوص بمقادير سهلة وبسيطة جدا ومن غير أي دقيق خالص. هتطلع معانا جوسي وبتمط وطعمها خرافة. جربوها مش هتندموا خالص إنكم عملتوها، وهتبقى كمان الوجبة المفضلة عندكم لما مبقاش عندكم وقت تعملوا حاجة ومحتاجين تعملوا حاجة سريعة. تعالوا نشوف الوصفة بتاعتنا. بس قبل ما نبدأ زي ما احنا متعودين، أنا نرمين ودي قناتي. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك وشير، ولو حد جديد بيتفرج على الوصفة ما ينساش يعمل اشتراك علشان يوصلوا كل الوصفات الجديدة. تعالوا بينا نبدأ المقادير بتاعتنا. هنحتاج للوصفة بتاعتنا 400 جرام مكرونة قلم، وهنحتاج كمان نص كيلو سجق مقطع ممكن نستبدله بالفراخ. هنحتاج كمان كوباية ونص لبن، وبصلة متقطعة قطع صغيرة، يفضل انها ما تبقاش مبشورة، تبقى متقطعة. وهنحتاج ربع كيلو جبنة موتزاريلا تبقى بدرجة حرارة الغرفة، يعني ما تبقاش ساقعة. ومعايا 3 قرون فلفل أخضر متقطع شرايح، وهنحتاج 3 فصوص توم مفرومين. في طاسة سخنة على النار هنبدأ نضيف شوية زيت، وبعد كده هنبدأ نضيف عليهم البصل اللي موجود عندنا. هنبدأ نقلب البصل لحد ما البصل يدبل، احنا مش عايزينه ياخد لون، احنا بس عايزينه يدبل بس. اول ما نحس البصل بتاعنا ابتدى يدبل، هنبدأ نضيف الثوم اللي احنا هرسينه، ونقلب الثوم تقلبتين 3 كده اهوت. وبعد كده هنبدأ نضيف عليهم السجق اللي احنا مجهزينه ومقطعينه قطع صغيرة. هنبدأ نقلب السجق لحد ما السجق بتاعنا نحس انه قرب على مرحلة السوا. بالشكل اللي انتم شايفينه كده، هنبدأ نضيف الفلفل اللي احنا مقطعينه شرايح صغيرة. هنبدأ نقلب السجق مع الفلفل لحد ما الفلفل ياخد برضو يوصل انه يدبل. اول ما نحس ان الفلفل بتاعنا دبل، يعني ابتدى يطرى كده معانا، هنبدأ نقفل النار خالص. احنا مش هنضيف اي توابل خالص، ولا ملح ولا فلفل اسود للسجق ولا اي حاجة، لان اوريدي السجق اصلا بيبقى مملح، بيبقى متبل ففي نسبة ملح. هنبدأ نحضر المكرونة بتاعتنا. معايا 4 كوبايات مية كبيرة يغلوا، وهضيف عليهم معلقة ملح كبيرة، هنتبل المية. وبعد كده هضيف المكرونة اللي موجودة عندي. محتاجة المكرونة تشرب كل المية الموجودة عندي زي ما انتم شايفين كده. انا ضايفة مية قليلة علشان مش عايزة المية تكتر معايا وتفيض، لا انا عايزة مية المكرونة تشربها. بعد كده هنبدأ نتبل، نحط شوية فلفل اسود، احنا اوريدي متبلين المكرونة لان احنا ضفنا في المية معلقة ملح كبيرة. هنبدأ بس نضيف شوية فلفل اسود على المكرونة ونقلبها كويس علشان ما تلزقش في القاع بتاع الحلة. بعد كده هنبدأ نضيف عليهم الكوباية ونص لبن اللي احنا مجهزينهم. هنقلبهم كويس، وبس محتاجة اللبن مع المكرونة ياخد غلوة بس بسيطة جدا لحد ما احس ان اللبن بتاعي ابتدى يبقى سميك معايا. اهو هنا اللبن بتاعي جمد شوية، يعني بقي سميك. في المرحلة دي انا هطفي النار خالص، وهبدأ اضيف السجق اللي احنا مجهزينه على المكرونة، وهنقلبهم كويس بحيث السجق يتداخل مع المكرونة. وبعد كده هنضيف نص كمية الجبنة الموتزاريلا اللي موجودة عندي. يبقى انا هنا حطيت السجق مع المكرونة، حطيت كل المكونات كلها مع بعض. وبعد كده هضيف نص كمية الجبنة الموتزاريلا. لازم الجبنة الموتزاريلا يا جماعة تبقى بدرجة حرارة الغرفة، يعني مش ساقعة، لانه لما بستخدمها بدرجة حرارة الغرفة هو اللي بيديها المطة. هبدأ اقلب برضو المكرونة مع الجبنة الموتزاريلا زي ما احنا شايفين. وبعد كده هبدأ احطها في طواجن موجودة عندي. انا الكمية دي عملت معايا طاجن كبير و2 طواجن صغيرين. كانت وجبة فعلا دسمة وكفت عدد افراد كويس يعني.
المكرونة طبعا زي ما انتم شايفين الجبنة بتشد فيها بدرجة رهيبة. هبدأ أضيف الكمية اللي متبقية عندي من الجبنة الموتزاريلا على المكرونة من فوق، وهبدأ أحطهم تحت الشواية لحد ما المكرونة تاخد معايا لون بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طعمها حلو جدا. الموتزاريلا فيها بتمط مطة حلوة يعني زي ما انتم شايفين. بجد وجبة موفرة جدا. مش هتندموا خالص لو جربتوها فعلا. أتمنى إنها تكون عجبتكم. ما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في comments، ومحتاجين نعمل ايه مع بعض الفيديو اللي جاي. باي باي.